واصلت هيئة قناة السويس جهودها لتعويم سفينة الحاويات البنمية العملاقة إيفر جيفن الجانحة بالكيلومتر 151 ترقيم قناة. وأعلن اليوم الفريق أسامة ربيع رئيس هيئة قناة السويس تعليق حركة الملاحة بالقناة مؤقتا لحين الانتهاء من أعمال التعويم. وأوضح رئيس هيئة قناة السويس في بيان رسمي أن حركة الملاحة بالقناة شهدت أمس الأربعاء عبور 13 سفينة من بورسعيد ضمن قافلة الشمال، وكان من المستهدف إكمال مسيرتها في القناة، وده وفقا للتوقعات الخاصة بانتهاء إجراء تعويم السفينة الجانحة. وشملت جهود تعويم السفينة القيام بأعمال الشد والدفع بواسطة 8 قاطرات عملاقة، في مقدمتهم القاطرة بركة 1 واللي كانت بقوة شد 160 طن.